اللي مربوطة بجمهور. يا سينما يا معلم، يا نوف. oui. يا نوف. oui. ايش بيك قصيت الماء؟ نحب نفهم. خويا زدنا في زادوا في الماء، donc ولينا نقرنتوا شوي، نسكروا الماء. زادوا في الماء؟ زادوا في الماء. بالله شكون؟ عسلامة. عسلامة. عسلامة عسلامة. زدتوا في الماء؟ شو ما ايش معناتها ما عادش ندوش انا؟ نبقى ما ندوش معناتها هكا تتقص علي الدوش؟ تدري علي البارح فاش بيت نعمل انا؟ تدري علي الليلة كاملة البارح على شنو صار؟ صدقوني البارح ليلة كاملة وانا سامحوني نتفرج فك السوني بالتومي. بصراحة راح تو واحد كي يتفرج السوني بالتومي بصراحة راح يلزمو دوش السوني بالتومي وتوش سمير، دوش سمير الوافي. علاش عملت لك عليه؟ عليه تزيدي في الماء؟ عليه نحب نفسر لي شو معناتها تزيدي في الماء؟ بابا كان نهار تلفت اسمع سبات الماء هذيك لفها بشرليه كي وباش ما عادش يمسها حتى حد. خويا ديه قلت له اعطيه شربه ماء عايش بابا، قال لي خليه يموت بول عليه. يا عجبكش زاد وهذا ده بابا تسمى مسترجل. انا واحد صاحبنا بابا حط لهم ال câble courant في المونجيل، تعرف خلتها لهم ماء والضوء واللي يمسها يتكع. ما هي باهي هذي بابا تو ترك فاش ولا هاك 8 تاع الصباح يلمنا بحث التواليت، هاي اللي عنده حاجة من تو واي هاي باش نجبد الشاز ضربه واحدة جبده واحدة هاي عايش كاي. البارح خلطت 8 ودرجين، قال لي لا صاي فاتك الشاز تاع 8، اجا الشاز تاع نص نهار. غير قلت له كيف ودني الشاس تاع نص نهار؟ قال لي ما عندي ما نعملك انا غالب علي وليك اكون منك للحيط. بالله ياك اي مدير الصونيات قال رانا زدنا في الماء خاطر عندنا برشا ديون. يا معلم يا اخي انتم تتسلفوا ونحن نخلصوا والله باهي هذا راه شيء يهبل زي معيش. وكنا نعركه في الحليب، واحد حليب قال له كيفاش تعطيني حليب ساك؟ نحب نفهم عليه ما غشتنيش، عليه ما زدتنيش فيه شوية ماء، زيد شوية ماء عايشك. هذه قال له ما نزيدكش ماء، ما عنديش ماء، هذه زيد شوية ماء عايشك. وبيناتها تتسب في سيامباد، انت طلع عندها حق سيامباد، ولكن اسمعنا كلام اخير، تفكر اختك انت نشربوا ماء البحر؟ كان شربنا ماء البحر، وكي زادوا في الماء رانا قبلناها عادي الحكاية، طلعت عندها نظره استشرافيه المراة تغزل قدام ياسر. وعلاش نشربوا فيه الماء؟ ننصحكم كل واحد يشرب عرقه خير. علاش نشرب؟ اكثرش من الشربه اللي شربوها لنا هذه، شربه شربناها هي. وتو كما قال شكسبير المال ماشي المواطن الدولة ولا بيه. لحظة لحظة بالله نحب نسأل سؤال أخي، الدستور وينه؟ عملتوا فيه لحظة عندي لكم حاجة. ورينا شنو تحية لمحمد.